السلام عليكم، مساكم الله بالخير. اليوم تاريخ 19/8، 3 شهور وحنا هنية بمنطقة الشملي من غزلان أهل عماير بن صنعاء، وبيض الله وجيه أهل الديرة عنزة على دوايب، ولا هو بغريب منهم على القبول الطيب والعلم الطيب، ولا شفنا عندهم الا الوفا والعلوم الطيبة. واليوم حنا منسفين لديارنا، وانا قلت لي ابيات قليل في حقهم. اقول قال العتيبي يوم غنى المواويل، قال العتيبي يوم جر المواويل وصاغ البيوت، النادرات الجزيلة عسى البروق، اليسر التالي الليل بعروض مزن، ساق ورزا مخيلة يمطر على الشملي، وهاك الدهاتيل الدير اللي بالمكارم، مهيلة ديرة بني وايل زحول الرياجيل، قبيلة يا طيبها من قبيلة بين القبايل كانها الجدي، وسهيل موردة حدب السيوفة الصقيلة، يوم الفتن في نجد ومطارد الخيل، دقلاتهم عند الملاقة ثقيلة، وخص مشفين الكبود المغاليل، اللي منازلهم براس الطويلة جعافرة تنطح جموع المقابيل، كم فرقوا بين الخليل وخليله أهل الكرم، يوم الدهور المماحيل وأهل السلوم الساميات الأصيلة، واليوم في وقت الرخاء زادوا الكيل وصاروا الخطلان الأيادي دليله، بالطيب دايم يتعبون المشاكيل، رجالهم بالطيب يعرف حصيله، بديارهم شفنا الوفاء مثل ما قيل وفا الرجال، أهل الوفاء والجميلة من نارهم عداد، وبلا المخايل ومبانة نجوم السماء، كل ليلة سلام نحلة من قراح الشهاليل، من شاعر غاص البحور المهيلة. وسلامتكم نايف الهرجل.